دونك نفس القضيه هنايا. دونك دابا غادي نهضروا على الميليو مغنيتيك لينيير هوموجين ايزوتروب كيما ديفينينا ميليو ام ال اش اي في الاخر في البولاريزاسيون. دونك ديفينينا قلنا بان بي خصها تكون لينيير مع او اولا كنا سمينا دي ايت ايغال ايبسيلون او افيك ايبسيلون ايشون كونستانت. دونك في هذه الحاله الا كانت عندي هذا الشرط هذا كنقول بان سي ميليو اللي هو لينيير هي هوموجين و ايزوتروب. دونك نفس القضيه هنايا غادي تطبق. دونك نبداو في ديفينيسيون d'un milieu magnétique linéaire. Donc un milieu magnétique est dit linéaire s'il existe une application linéaire de H entre H et B. Donc هاد l'application بين H و B خصها تكون bien sûr linéaire. Donc هذه هي pour un milieu linéaire avec nu هنايا هي راه c'est une matrice ماشي عدد حتى نردو عدد من بعد. Donc la matrice nu est dite matrice de perméabilité. On aura donc B égale عندها 3 composantes Bx, By, Bz. Nu كما قلت لك c'est une matrice donc فيها 6 ديال les composantes 9 ديال les composantes و H فيها Hx, Hy, Hz. Donc cherchons les conditions pour lesquelles H et B sont collinéaires. يعني غادي نحاولوا نقلبوا نفس الطريقه اللي درنا الابسيلون الماتريس ابسيلون perméabilité غادي نطبقوه هنايا. Donc propriété la matrice nue elle est symétrique نفس القضيه. Donc elle est diagonalisable. Donc يمكن لي نخرج ليكواسيون كاركتيرستيك. دونك هذه يمكن لي نقول بانها diagonalisable علاش حيت سيميتريك. دونك من هنا عشان غادي ندير هاد الماتريس ناقص هاد الماتريس. دونك واحد ناقص هاد جوج هادي باش تجيني هادو نو اكس اكس ناقص نو هي ناقص نو هنا ايت ايغال زيرو. دونك باش تكون عندي سوليسيون دونك خص ديتيرمينو ايت ايغال زيرو. دونك وغادي نخرج هنا لي زاكس نسميهم لي زاكس برينسيبو اكس واي زد او لي ديريكسيون برينسيبال avec nu x هي nu x x. donc ce qui donne les systèmes d'axes principaux. donc هنا غادي نبوزي هاد الشيء nu x nu y هي nu y هادو كاملين كيكونوا متساويين est égal à 0. donc كتبقى لي بي اكس بي y بي z est égal à nu x fois hx plus nu y fois hy plus nu z fois. دونك لحد الان مازال ما بينت بان لا غولاسيون ما بين b و h لينيير. هنا راه ماشي لينيير علاش حيت b est égal à bx fois taux 1 plus by fois taux 2 plus bz fois taux 3. شنو هي bx d'après هاد لا غولاسيون هاد لا ماتريس هادي هي nu x fois hx plus nu y fois hy plus nu z. يعني ما يمكنليش نكتب هنايا ما يمكنليش نقول بان b كتساوي nu h واحد الكونستانت فوا h. فوقاش تكون كتساوي نو اش الا كانت هاد نو اكس الا زدنا هاد الشرط هذا نو اكس ايتيغال نو y ايتيغال نو زد ايتيغال مثلا واحد نو. في هاد الحاله عادي يمكن لي نكتب هنايا بحال نفس الطريقه اللي درنا في الاول. دونك غادي نحاول نكتب b ايتيغال نو اش. دونك هذيك الساعه يمكن لي نقول بان سي ان ميليو ام ال اش اي. كنعرفوا دوطخ بار بان b déjà démontré بان هي نو 0 h plus i و i. دونك يمكن لي هنا نخرج هاد b ليمونطاسيون اللي هي b على نو 0 ناقص h. دونك b على نو 0 دونك b هذه هي الديفينيسيون ديال b هذه كامله هي b اللي ديمونطرينا عليها في التاليه ناقص h وهذه هي h فيها 3 كومبوزونط hx hy hz. دونك يمكن لك تعمل ب hx طو 1 hy طو 2 hz طو 3 وتجيني هي. دونك شنو كتلاحظ هنا ليمونطاسيون سويفون x هي نو x على نو 0 ناقص 1 hx نو y هي هذه نو z هي هذه. دابا نشوفوا الميليو ماغنيتيك لينيير وغادي يكون ايزوتروب. دونك غادي نقول بان سيبوزي donc c'est un milieu magnétique linéaire possédant les mêmes propriétés magnétiques suivant toutes les directions. يعني ما كاينش فرق ما بين les directions نفس لي بروبريتي ماغنيتيك سويفون كل سوا مشيتي في الاكس ولا في الايكغيك ولا في الزد. دونك يمكن لي نقول بان نو اكس نو ايكغيك نو زد كيكونوا متساويين. دونك في هذه الحاله غادي تكون عندي يو اكس هي هذه هاد نفس الكوفيسيون فيهم كاملين. دونك اي او لا ليمونطاسيون ام يمكن لي نكتب على هذا الشكل نعمل بهذا نو ام على نو 0 ناقص 1 اش اكس اش ايكغيك اس زد. وشنو هو هذا؟ هذا هو اش هذا هو اش. اوكي دونك نو ام او لا اي كتكون بروبورسيونيل لاش وهذا هو الفاكتور بروبورسيوناليتي.
اوكي دونك فاش كيقول لي ميليو هوموجين ايزوتروب دونك هذيك الساعه عندي الحق نكتب بان ام او لا اي اللي هو نسميوها كتساوي ني ام على ني 0 ناقص 1 فوا اش، يعني كيكونوا كولينيير. دونك نتلقاو ميليو مانيتيك، دونك نبقاو في الميليو مانيتيك لينيير. دونك عاوتاني بحال البولاريزاسيون، دونك نفس لانالوجي اللي درنا في البولاريزاسيون غادي نعاودوها في المانيتيزم. دونك غادي نسيبوزي ان اي كتساوي واحد البيرميتيفيتي ولا سيسبتيبيليتي، مي في هاد الفوا سي غتكون مانيتيك فوا اش افيك سي، هو يكون هذاك هو الكوفيسيون ما بين اي، هو هذاك الكوفيسيون ما بين اي بروبورسيوناليتي ما بين اي و اش هو كسي اللي ديمونطرينا هو نو ناقص نو 0 على نو 0. دونك هذه هي لا سيسبتيبيليتي مانيتيك. ممكن لكم تكتبوا نو بيان سور اون فونكسيون ديال كسي، دونك هادي تجيك نو هي نو 0 واحد زائد كسي. ويمكن لكم تبوزي عاوتاني بيرميسيبيليتي رولاتيف اللي هي 1 بلس كسي اللي هي نو ار، وتكتبوا نو كتكتب على شكل جوج نو 0 نو ار افيك نو ار هي واحد زائد كسي. اوكي دونك نفس لانالوجي اللي درنا في البولاريزاسيون غادي نعاودو في المغنيتيزم. دونك pour la relation entre B et H قلنا B X هي نو X فوا H X B Y هي D B Z هي D. دونك pour un milieu M L H I قلنا هادو كيكونوا متساويين، كتكون كتساوي كونستانت عدد. دونك B يمكن لي دونك بي اكس هي نو فوا اش اكس نو فوا اش ايكغيك بلس نو فوا اش زد. دونك بي يمكن لي نقول هي نو اش اكس بلس اش ايكغيك بلس اش زد. هنايا يمكن لي نفرق هذا، ندير هنايا طو ا او لا طو اكس، هنايا طو ايكغيك، وهنايا طو زد. اوكي وهذه اصلا هي اش. دونك هادشي اللي كاين في الميليو ام ال اش اي، نفس لي ديفينيسيون اللي درناهم في الاول كيبقاو فالابل حتى هنايا، ما كتزيد حتى لعبه. اوكي دونك غادي نديرو دي رومارك على هاد سيسبتيبيليتي. دونك بوغ لي ميليو مانيتيك سي بو اتر بوزيتيف ولا نيجاتيف. بوغ لو فيرومانيتيزم باش نعرف واحد الميليو فيرومانيتيك اللي كانت كسي كبيره بزاف كيكون ان ميليو فيرومانيتيك. اوكي و بارامagnétisme كتكون كسي très inférieur à 1 au module bien sûr. دونك هادي باش كتعرف واش ميليو فيرو ولا ديامagnétisme. دابا الا كانت كسي بوزيتيف شنو معناتها؟ قلنا بان اي كتساوي كسي فوا اش، دونك الا كانت كسي بوزيتيف يعني اي و اش عندهم لو ميم سونس، يعني هذا هو البارامagnétisme. اوكي وهنا اون فالور ماكسيمال بالنسبه لي هي 3، كتلاحظوا بان صغيره 13 ناقص 3. ولا كانت كسي نيجاتيف كيكون اي و اش عندهم لو سونس اوبوزي، وهذا هو الديامagnétisme فاش كتكون كسي نيجاتيف، دونك كيكون عندها ميليو ديامagnétique كيتسمى. و لو فيرومagnétisme كسي كتكون نيجاتيف مي كبيره بزاف، او موديل كتكون كبيره بزاف مي نيجاتيف. اوكي بور سو كي دونك هذا غير نوت كنت فري بصح. دونك انا اللي كيبغي يدوز لي كونكور خص ضروري يكون كيعرف هاد لي ديفينيسيون ديال مانيتيزم فيرومagnétisme و لي سيركوي مانيتيك. دونك ضروري خص تكون عندك فكره على كي كدير تحسب البوتونسيال، كدير تحسب الانرجي، وهذا هو اللي غادي يكون لوبجي ديال الشابيتر جاي. تشاو